هي هاي وضعيتنا اليوم. طبعا كانت متروسة ترس تراب، جبنا سلميوزة هيك رتبناها، بس خلي نشوف هذا العنتين وين يوصل. هاني تفضل. وين هويتك؟ هاي وضعيتنا اليوم، بعد منا هم فتحوا باب ومنا هيك من النص. وين هاي الكاميرا تقريبا راح يفتحون، يخلون قاطع حديد، يخلون قاطع حديد هنا يمدون هاي، يمدون اللي جاي. هسه احنا اقترحنا اقتراح على المهندس، قلنا له مثل ما تصير خنقه وتصير هوستنا الدخول مالتهم، هاي الباب فلشوها قدموها متر وخلوا باب بالمباشر، يعني بعد يصير قبل يصير باب يعني عند الولد والبنات. بعد ذني طبعا كلهن تخم وغيره وغيره، كلهن راح نكتب بيهن طلب نرجعهن للمخازن، يعني مكان ضيق راح يصير بعد. غسلناها رتبناها، والله كريم. خلينا نشوف شلون تصويرهم بعد.